بسم الله، يا بسم الله، ما شاء الله. شوفوا تبارك الله، قرب قرب. انتم ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، وكاين الخير ان شاء الله. هما كيف العادة حنا كنجيو كيعمروا لينا اتاي، كيديروا لينا الزويته. انتم ما شاء الله تبارك الله، زويته خضراء وجديده. المهم انا لبست عليكم الترازه ثاني، ها انتم مازال الوقت ديال الترازه. هو اللي ولاو كيسميوه الذهب الاخضر، شتي هذا هو الذهب الاخضر. يلا الله يبارك. انتم هز الزيتون كيتطحن كيف ما تيقولوا، راه معصره ديال الحجره، معصره ديال الحجره. ها انتم ما شاء الله. اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. كي دايرين مع الوقت، كي دايرين مع الزمان، كي دايرين مع وليداتكم ووالديكم. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كي دايرين مع الحرارة، الله يغيثنا والله يرحمنا يا ربي. مرحبا بكم ثاني مع بداية موسم الزيتون والزيت، يعني هذه البداية ان شاء الله نيسروا فيها. مرحبا بكم الناس اللي اتصلوا بيا كاملين وطلبوني وقالوا لي عافاكي صوري لينا الاجواء، صوري لينا اشنو كاين دابا. كاين اللي باغي يتقدى في الاول ديال الموسم، كاين اللي تيبغي ديك الزيت اللي كتكون حارة شوية خضراء، يعني كتكون مزيانه للدواء، كتكون مزيانه للناس اللي عندهم مثلا امراض السكري، الامراض المزمنة على العموم. مرحبا بكم والف مرحبا. ها انا جبتكم المعصره اللي كنتعامل معاها، المعصره يعني ثقة، ما كاين لا هكا لا هكا، زعما ما يمكنش نبدلها، كاينين جوجات هما. انا جبتكم اليوم المعصره اللي كاينه في الوناسده، يعني طريق ولاد الشرقي. هنا كنهضروا ديما على مدينة او اقليم قلعه سراغنه. هادشي اللي كاين. بعدا اول حاجة ديروا اللايكات، الله يعطيكم الستر، ديروا اللايكات وديروا ال partage وكومونتيرات زوينين، والف مرحبا بكم. المهم جبتكم المعصره تشوفوا الاجواء، الناس فعلا راهم بداو يسروا، وها هما الزويتينات. دابا نقلب لكم الكاميرا تشوفوها. صراحة زيتون زوين، مرقد ديال القلعة نيت ديال هاد الجهة ديال الوناسده. انا اللي سولت اليوم الخميس، يعني تاريخ 5 اكتوبر 2023. السيد اللي مكلف مول المعصره قال لي فعلا انها بدات كتخرج 13 14 15، ما بين 13 و 15 راها كاينه. والف مرحبا بكم. غنخلي لكم النمرة دايزه مع الفيديو. انا كناخذ les commandes، كنصيفط لكم ما عليا، صيفط لكم زويته زوينة اللي ترحموا لي الوالدين عليها. وبهذه المناسبة كنتمنىكم ترحموا لي كلكم على الوالد ديالي، الله يرحمه ويوسع عليه. ضعنا فيه في هذا الصيف. فراق الوالدين صعيب، ولكن الحمد لله تستمر الحياة. غندور لكم تشوفوا الزويتينات راهم زوينين. يعني اللي غالبه دابا هي الخضرة، هي اللي غالبه، وكيجي الزيت يعني مار شوية كيف ما قلت لكم، ولكن زويته اللي نقول لكم انها يعني على ضمانتي، والجودة والاتقان والمذاق يا سلام، يعني الشعار ديال ديما مع حنان. يلا خليكم مع الفيديو وديروا اللايكات، والف مرحبا بكم. كيف ما قلت لكم، يعني راه الزيت، يعني القنطار راه بدا كيخرج ما بين 13 حتى 15. وبالنسبة للكيلو الزيتون ديال الطحين راه داير ما بين 10 دراهم حتى ل 11 درهم، يعني كاينه 10، كاينه 205 ريال، 210 ريال، 215، 220. هادشي اللي كاين حاليا. وخليكم مع الفيديو، الف مرحبا بكم. يلا هذا كنقولوا يعني بسم الله توكلنا على الله. بداية موسم الزيتون، كنتمنى تكون الأمور مزيانة، كنتمنى إن شاء الله كل شيء ياكل زيت الزيتون هذا العام، المسكين الدرويش اللي عنده واللي ما عندوش. هادشي اللي هانتوما تبارك الله، هانتوما ما شاء الله ما شاء الله، هاد الزويته خضراء، والف مرحبا بكم. هانتوما يعني زيت جديدة ديال هذا العام كيف ما قلت لكم راه كتعطي ما بين 13 حتى 15. والف مرحبا بكم. نمشيو نذوقوها دابا ياك. ها انتم ها كيفاش كيستفوا الزيتون هنايا، هنا راه كله الزيتون ديالو. يعني وكيكتبوا السمية بطبيعة الحال. ها انتوما ها هكايا. كيف ما قلت لكم حنا راه في البدايه، يعني بداية ديال موسم الزيتون. ها انتوما شفتوا هكا كتستف تيتستف الزيتون. نتوما كيف العادة حنا كنجيو كيعمروا لينا اتاي، كيديروا لينا الزويته بطبيعة الحال، الزيت الجديدة هذه. وها نتوما زويتينات بطبيعة الحال، ما كاين لا صودا لا والو. ايوا هادشي اللي كاين، ومرحبا بكم. شوف شوف الزيت تبارك الله، غمس غمس غمس، قول بسم الله. ها انتم ما شاء الله، نتمنوا ان شاء الله يكون الاثمنه في متناول الجميع وكل شيء ياكل الزيت هذا ان شاء هذا العام ان شاء الله باذن الله. كي جاتك؟ ها الله اصلا تبارك الله، حتى الناس اللي كيخدموا هنايا راه الله يعمرها. بسم الله يا بسم الله، ما شاء الله، شوف تبارك الله. قرب قرب عبد الرحيم، هذا دير على الزيت. شوفوا ما شاء الله الزيت كبير ما شاء الله. ودابا نذوقوها باش نشوفوا واش نيت شي زيت، واخا انا تايقه فيها يعني 100%. بسم الله. ديك اللمطه ديال الحرورية هنا واللمطه هنا ما شاء الله. كيف ما قلت لكم راه هاد الناس هادو يعني المعصره ديال الساقي اللي في لوناسده راه معصره زوينة، يعني الناس اللي باغا تجي مثلا طحن بوحدها يعني تيسر بوحدها، وهذا راه الناس الله يعمرها دار والثقة يعني والامان كيف ما تيقولوا. وبطبيعة الحال بالنسبة للناس اللي تاقوا فيا واللي ان شاء الله باغيني انا نتكلف لهم، راه بحال جاو لهنايا يعني بحال طحنوا راسهم، ما عليا انا غير نرسل ليهم ان شاء الله الامانة ديالهم وصافي. هادشي اللي كاين. يلا نمشي ناكل ليا انا نذوق الزيت ديال هاد العام. يلا هانتوما خليكم مع الفيديو. انا واحد شوية غادي نصور لكم العملية كيفاش تدوز ديال الطحين ديال الزيتون، يعني باش تمشيو ناضيين يعني بخير وعلى خير. صافي يلا ديروا لي على اللايكات، انا ديروا اللايكات وال partage و les commentaires الزوينين، والف مرحبا بكم. المهم انا ركبت لكم في هاد ما تضحكوش عليا، ركبت لكم في هاد la machine هادي اللي دايرة بحال التراكتور، هي باش كيهزوا الزيتون. كيف ما قلت لكم الزيتون كيتستف هادوك بحال دوك الصنادق هكايا واش يكونوا مهوين ياك. المهم هانتوما كيف ما تتشوفوا كيهز الصندوق، سمحوا لي ضربني البرد، تيهز الصندوق هكايا بهاد la machine هكا. شفتوا كيفاش كدوز العملية؟ ها نتوما سمحوا لي ما درتش لكم الصوت الاصلي لحقاش كاين بزاف الصداع وصوتي ما تسمعش، هذاك الشيء علاش. ها نتوما ما شاء الله. المهم كيهز الزيتون بحال هكا، وشوفوني انا كيفاش خايفة وهادي وشاده ليكم شاده فسميتو باش ما نطيحش. المهم سمحوا لي راني مخنوقه بالبرد، ولكن رغم ذلك كيف ما قلت لكم رغم ذلك قلت نصور لكم. المهم سمحوا لي على المونتاج راني نسيت على كيفاش كيصوروا وكيفاش. المهم قلت لكم كيجيبوا الزيتون في داك الصندوق، دابا راه داوه باش يتعبر، شفتوه ها هو مشى باش يتعبر. شفتوا العملية كيفاش كدوز؟ ها نتوما ها هو العبار ديالو، شفتوا؟ ايوا هادشي اللي كاين. صافي فاش كيتعبر كيديوه مازال تيردوه للبلاصه وكيتسناو النوبة حتى يتعصر داك اللي قبل منه، يعني الزيتون اللي قبل منه، وصافي وكي يدوزوا للمرحلة الثانية. المهم مرحلة بمرحلة. صافي هي راجعه الماكينة الماشينه راجعين، وهادشي اللي عطا الله، وصافي يبقى يشد نوبته. يلا اللايكات اللايكات اللايكات. ومرحبا بكم. ها انتم كيف ما قلت لكم، بعد ما تنجيبوا يعني الزيتون في دوك الصنادق، كنعاودوا يعني كنزلوه في هاد بحال الصندوق هكايا، يعني هاد البلاصة هي فين كيطلع تاني بحال دوك الدريجات اللي وريتكم، وصافي كينزل بحال هكايا. هادشي اللي كاين، ومرحبا بكم وتبارك الله على خيرات بلادنا. الله يسهل على الجميع، والله يدير شي تاويل الخير، والله يغيثنا بشي شتيوه يا ربي، والله يخلي لنا هاد البلاد السعيده، والله يبعد علينا شر الخلق. هادشي اللي كاين، ومرحبا بالجميع كيف ما قلت لكم، مرحبا بطلبياتكم مع حنان دمنات. المهم هنا راهم جاو كبو الزيتون، شفتوه وكيبدا غادي يطلع في دوك بحال دوك الدريجات اللي مورايا. هنا كنوريكم منين كيجي الزيتون، راه كيجي من هاد الصنادق، وهادشي اللي عطا الله وكيتحط هنايا. وشوفوا تبارك الله الزويتينات ما شاء الله عليهم، ومازال العاطي يعطي، ومرحبا بالجميع. هادشي اللي كاين تيتحط في هاد الدريجات وتيبقاو غاديين يطلعوا ويتلاحوا في الحجره. هادشي اللي كاين الخوت. ايوا مرحبا بكم والف مرحبا، ما تنساوش اللايكات ومرحبا بطلبياتكم. لكم من بعد الزيتون كيتلاح في هاد الحجرة هادي اللي كتبقى تدور دور دور. المهم هانتوما شفتوا الزيتون كي تيبقى يتطحن وصافي، هانتوما شفتوه. ومن بعد كينزل لهاد البلاصة هادي اللي كيبدا يخلط تاني، شفتو كيبقى التخلاط ديالو، و même temps هو كيتخلط هو راه حتى يطلق الزيت، شفتو كيطلق الزيت. ومن بعد تيهزو هاد يعني هذاك ديك بحال العجينة كتحط ديال الزيتون، كتحط شو الزيتون كي باقي خضر تبارك الله. ها نتوما يعني كيتحط في هاد نقولوا ما عرفتش يقولوا ليها السنطيره، يمكن هاد الدوائر، وكيجيو تيحطوا وحده على وحده وحده على وحده، وبهاد الطريقة يعني كيتكومبريساو تيتضغطوا بيناتهم وكيبداو يعطيو ينزلوا في الزيت. شفتوا كما قلت لكم معصره راه ديال الحجرة ماشي ديك المعصره يعني العصرية. شفتوا صافي قلت لكم كيبقاو تيعمروا هاد ال tube كاملة، كتعمر كيهزوها من بعد تيديوها لواحد سميتو تيقولوا لها ال compresse، هي اللي كتضغط داكشي كامل وكتبدا تطلق في الزيت. وهذا الشيء اللي كاين. وتحية للاخوان كلهم اللي خدامين في هذا الميدان ديال عصر الزيتون، شكرا لهم بزاف بزاف، الله يسهل عليكم. انتم شفتوا العملية دابا كيفاش كدوز، ها هو بدا كيتبريسا الزيت، ها شوف تبريسا وكيتلاح هنا في هاد البلاصة هادي مع الظلام، ما عرفتش يعني ما كايناش اضاءه مزيان، ما عرفتش واش تيبان لكم ولا لا. المهم ها هو التفصيل الفوقاني تساوى مع ديك الدائرة، ها هو دابا تيزير، ياك تتزير فيها اخويا، كيزير فيها صافي غتبدا تبريسا، ياك غتبدا تقطر، ياك تبريسا ويتقطر الزيتون. ها انتم هي طالعه باش تسقى هاد اللعيبة هادي، ها شفتوا تسقى في ديك الدواره، ياك عاد هادي هاد التفصيل يتساوى مع هاد الدائرة هادي، شفتوا. شنو دابا كتريكو في شي حاجة، ياك شنو هو؟ صافي غادي يديوها ديك البلاصة راها. شتي ها ما حطوها هنا، شتو ما راه déjà بدات الزيت كطيح هنايا، شتو ها نتوما دابا، ها نتوما غادي يديوها دابا للبريسه، شوف هما جارينها باش يديوها للبريسه. المهم ها هي عمرات دابا هادي، شتي عمروها، ودابا غادي يديوها للبريسه، غيديوها للبريسه. صافي. انتوما شفتوا ها هو يعني بدا يعني كيتعصر هكا، كيتكومبريسا، شفتوا؟ وغتقولوا لي وفين تيمشي هادشي؟ فين تيمشي؟ انا نوريكم فين تيمشي. ها يمشي، ها واحد الجعابي، شفتوه لاصقين مع الحيط، شفتوا؟ كيجيو لهنايا، شفتوا؟ كيبداو جايين، كيتقطر هداك الشيء منه، كيبدا يتصفى، شفتوا؟ كيبدا يتصفى هنايا. هانتوما الزبيده، شفتوها؟ الزبيده كي دايره، كيبدا يتصفى وكيبدا غادي مرحلة بمرحله. هو اللي زوين هنا هو ان هادشي ما مغطيش، يعني تيبان لكم اللي بغا يوقف على زيت تيبان لكم كاع شنو كاين، يعني راه ما كتزاد فيه حتى شي حاجة ولا. هانتوما صافي، وكيجي هادشي هكايا، هانتوما شفتوا؟ هاي العملية شفتوها؟ صافي. من بعد يعني هانتوما شتي كيجي لهاد هذه العملية الاخرى او المرحلة الاخيره، ومن بعد كيهبط لهاد البلاصة هذه البرميل. اجي عبد الرحيم، نزل ليا هنايا شي طاسه. صافي، كيجي هنا للبرميل. جيب شي طاسه، شي طاسه تما، شي طاسه. صافي، كيجي البرميل. ها انتم شوفوا الزيت ما شاء الله كيفاش داير. ها هي الزيت، شتيها؟ ها انتم، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، اللهم بارك وزد في ذلك. ومرحبا بكم ومرحبا بطلبياتكم، وديما مع حنان وجوده والاتقان وهادشي اللي كاين.